قوموا يا بني النور لنسبح رب القوات لكي ينعم علينا بخلاص نفوسنا عندما نقف أمامك جسديا. انزع من عقولنا نوم الغفلة، أعطنا يا رب يقظة لكي نفهم كيف نقف أمامك وقت الصلاة، ونرسل لك إلى فوق التمجيد اللائق ونفوز بغفران خطايانا الكثيرة. المجد لك يا محب البشر. أبارك الرب يا عبيد الرب القائمين في بيت الرب في ديار إلهنا. في الليالي ارفعوا أيديكم إلى القدس وباركوا الرب. يبارككم الرب من صهيون الذي خلق السماء والأرض. قدامك يا رب كقولك فهمني، فلتدخل طلبتي إلى حضرتك يا رب ككلمتك أحيني. تفيض شفتاي الصبح إذ ما علمتني حقوقك، لساني ينطق بأقوالك لأن جميع وصاياك عادلة. لتكون يداك لخلاصي لأني اشتهيت وصاياك، اشتقت إلى خلاصك يا رب ونموسك هو تلاوتي. تحيا نفسي وتسبحك وأحكامك تعينني. ضللت مثل الخروف الضال فاطلب عبدك فإني لوصاياك لم أنسى. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوانا وإلى دهر الدهور أمين. المجد للآب والابن والروح القدس منذ الآن وإلى أبد الآباد كلها آمين. المجد لك يا محب البشر الصالح. السلام لأمك العذراء مع جميع قدسيك. المجد لك أيها الثالوث القدوس ارحمنا. فليكم الله وليتبدد جميع أعدائه وليهربوا من قدام وجهه كل مبغضية اسمه القدوس. وأما شعبك فليكن بالبركة ألوف ألوف وربوات ربوات يصنعون إرادتك. يا رب افتح شفتي ولينطق فمي بتسبيحتك. المجد لك يا محب البشر.
عجيب في الطريق السالكون في ناموس الرب. طباهم الذين يحفظون شهادته ومن كل قلوبهم يطلبونه لأن صانع الإسم لم يهو أن يسلكوا في سبله. أنت أمرت أن تحفظ وصاياك جدا، فيا ليت تركي تستقيم في حفظ حقوقك. حينئذ لا أخزى إذا تطلعت إلى جميع وصاياك. أشكرك يا رب باستقامة قلبي إذا عرفت أحكام عدلك. حقوقك أحفظ فلا ترفضني إلى الغاية. المجد لك يا محب البشر. لماذا يقوم الشاب طريقه بحفظه أقوالك؟ من كل قلبي طلبتك فلا تبعدني عن وصاياك. أخفيت أقوالك في قلبي لكي لا أخطئ إليك. مبارك أنت يا رب، علمني حقوقك بشفتي. أخبرت بكل أحكامي فمك وفرحت بطريق شهادتك كما بكل غنى. في وصاياك أتأمل وأتفهم في طرقك. بفرائدك ألهج ولا أنسى كلامك. هللويا. كافئ عبدك فأحيا وأحفظ أقوالك. اكشف عن عيني فابصروا عجائب ناموسك. غريب أنا في الأرض فلا تخفي عني وصاياك. اشتاقت نفسي إلى اشتهائي أحكامك في كل حين. إنك انتهرت المتكبرين الملاعين الذين حادوا عن وصاياك. انزع عني العار والخزي فإني لشهادتك ابتغيت. جلس الرؤساء وتقاولوا علي، أما عبدك فكان يهتم بحقوقك لأن شهاداتك هي درسي وحقوقك هي مشورتي. المجد لك يا محب البشر. لصقت بالتراب نفسي فأحيني ككلمتك. أخبرت بطرقك فاستجب لي. علمني حقوقك وطريق عدلك فهمني. فألهجوا في عجائبك. ذبلت نفسي من الحزن فثبتني.
في أقوالك. طريق الظلم أبعد عني، وبناموسك ارحمني. إني اخترت طريق الحق وأحكامك لم أنسى. لصقت بشهادتك يا رب فلا تخزني، في طريق وصاياك سعيت عندما وسعت قلبي. المجد لك يا محب البشر. دع لي يا رب ناموسا في طريق حقوقك فأتبعه كل حين. فهمني فأبحث عن ناموسك وأحفظه بكل قلبي. اهدني في سبيل وصاياك فإني إياها هويت. أمل قلبي إلى شهادتك لا إلى الظلم. أردد عيني لئلا تعاين الأباطيل، وفي سبلك أحيني. ثبت قولك لعبدك في خوفك، وانزع عني العار الذي حذرت منه. فإن أحكامك حلوة، قد اشتهيت وصاياك فأحيني بعدل. المجد لك يا محب البشر. لتأتي علي رحمتك يا رب وخلاصك كقولك، فأجيب معايري بكلمة، لأني اتكلت على أقوالك. لا تنزع من فمي قول الحق، لأني توكلت على أحكامك وأحفظ شريعتك في كل حين وإلى الأبد وإلى مدى الدهر. كنت أسلك في السعة لأني لوصاياك ابتغيت، وتكلمت بشهادتك قدام الملوك ولم أخزى. ولهجت بوصاياك التي أحببتها جدا، ورفعت يدي إلى وصاياك التي وددتها جدا، وتأملت فرائضا. كلامك الذي جعلتني عليه أتكل، هذا الذي عزاني في مزلتي. لأن قولك أحياني أن المتكبرين تجاوزوا الناموس إلى الغاية، أما أنا فعن ناموسك لم أمل. تذكرت أحكامك يا رب منذ الدهر فتعزيت.
الكآبة ملكتني من أجل الخطى الذين تركونا موسى. حقوقك كانت لي مزامير في موضع غربتي، ذكرت في الليل اسمك يا رب وحفظت شريعتك. هذا صار لي لأني طلبت حقوقك. نصيبي أنت يا رب، فقلت أن أحفظ وصاياك. تراضيت وجهك بكل قلبي، فارحمني كقولك. تفكرت في طرقك فرددت قدمي إلى شهادتك. أسرعت ولم أتوانى عن حفظ وصاياك. ربطات الخطاط التفتت علي، أما شريعتك فلم أنساها. في نصف الليل نهضت لأشكرك على أحكام عدلك. شريك أنا لكل الذين يخافونك، وللحافظين وصاياك. من رحمتك يا رب امتلأت الأرض، فعلمني عدلا. خيرا صنعت مع عبدك يا رب حسب قولك، صلاحا وأدبا ومعرفة علمني. لأني قد صدقت وصاياك قبل أن أذلل، أنا تكسلت والآن حفظت كلامك. صالحون أنت يا رب، فبصلاحك علمني حقوقك. كسر علي ظلم المتكبرين، وأنا بكل قلبي أبحث عن وصاياك. تجبنا مثل اللبن قلوبهم، وأنا لهجت بناموسك. خير لي أنك أذللتني حتى أتعلم حقوقك. ناموس فمك خير لي من ألوف ذهب وفضة. يداك صنعتان وجبلتان، فهمني فأتعلم وصاياك. الذين يخافونك يبصرونني ويفرحون، لأني بكلامك وثقت. قد علمت يا رب أن أحكامك عادلة، وبحق أذللتني. فلتأتي علي رحمتك فلتعزيني. نظير قولك لعبدك، لتأتيني رأفتك فأحيا، لأن ناموسك هو درسي. فليخزى المتكبرون لأنهم خالفوا الشرع،
علي ظلما، وأنا كنت مسابرا على وصاياك ليرجع إلي الذين يتقونك ويعرفون عجائبك، وليصر قلبي بالعيب في عدلك لكي لا أغزى. المجد لك يا محب البشر. طاقت نفسي إلى خلاصك وعلى كلامك توكلت، كلت عيناي من النظر إلى أقوالك قائلتين: متى تعزيني؟ صرت مثل زق في جليد، ولحقوقك لم أنسى. كم هي أيام عبدك؟ متى تجري لي حكما على الذين يضطهدونني؟ تكلم معي مخالف الناموس بكلام هزيان، ولكن ليس كناموسك يا رب، لأن كل وصاياك هي حق. وبظلمي طردوني فأعني، كادوا يفنونني من الأرض، أما أنا فلم أترك وصاياك. حسب رحمتك أحيني فأحفظ شهادات فمك. يا رب كلمتك دائما في السماوات إلى الأبد وإلى جيل فجيل. حقك أسست الأرض فهي ثابتة بأمرك، والنهار أيضا ثابت، لأن كل الأشياء متعبدة لك. ولو لم تكن شريعتك تلاوتي لهلكت حينئذ في مذلتي. إلى الدهر لا أنسى وصاياك، لأنك بها أحييتني يا رب. لك أنا فخلصني يا رب، لأن وصاياك طلبت. إياي أنتظر الخطاة ليهلكوني، ولشهادتك فهمت. لكل تمام رأيت منتهى، أما وصاياك فواسعة جدا. المجد لك يا محب البشر. محبوب هو اسمك يا رب، فهو طول النهار تلاوتي. علمتني وصاياك أفضل من أعدائي، لأنها ثابتة إلى الأبد أكثر من الذين يعلمونني. فهمت لأن شهاداتك هي درسي،
أكثر من الشيوخ فهمت، لأني طلبت وصاياك من كل طريق خبيث منعت رجلي لكي أحفظ كلامك عن أحكامك لم أحد، لأنك وضعت لي ناموسا أن كلماتك حلوة في حلقي أفضل من العسل والشهد في فمي. من وصاياك تفطنت لهذا أبغضت كل طرق الظلم، لأنك وضعت لي ناموسا. المجد لك يا محب البشر. مصباح لرجلي كلامك ونور لسبيلي، حلفت فأقمت على حفظ أحكام عدلك. تذللت جدا إلى الغاية يا رب أحيني كقولك، تعهدات فمي باركها يا رب، وأحكامك علمني نفسي في يدك كل حين، وناموسك لم أنسى أخفى لي الخطاط فخان، ولم أضل عن وصاياك. ورثت شهادتك إلى الأبد لأنها بهجة قلبي، عطفت قلبي لأصنع برك إلى الأبد من أجل المكافآت. المجد لك يا محب البشر. لمتجاوز الناموس أبغضت، ولناموسك أحببت، لأنك أنت معيني وناصري، وعلى كلامك توكلت. ابعدوا عني أيها الأشرار فأفحصوا عن وصايا إلهي. عضدني حسب قولك فأحيا، ولا تخيبوا رجائي. أعني فأخلص وأدرس في وصاياك كل حين. رزلت سائر الذين حادوا عن وصاياك، لأن فكرهم ظلم عصاة حسب سائر خطاط الأرض. فلهذا أحببت شهادتك في كل حين. سمروا خوفك في لحمي لأني من أحكامك جازعت. المجد لك يا محب البشر. قد أجريت حكما وعدلا فلا تسلمني إلى الذين يظلمونني،
كل عبدك كفيلا في الخير، لئلا يجوز علي المتكبرون. عيناي قد زبلتا من انتظاري خلاصك وقول عدلك، اصنع مع عبدك حساب رحمتك وحقوقك. علمني عبدك أنا فهمني فأعرف شهادتك، إنه وقت يعمل فيه للرب لأنهم قد نقضوا ناموسك. لأجل هذا أحببت وصاياك أفضل من الذهب والجوهر، لأجل هذا بإزاء كل وصاياك تقدمت، وكل طريق ظلم أبغضت. عجيبة هي شهادتك، لذلك حفظتها نفسي. إعلان أقوالك ينير لي، ويفهم الأطفال الصغار. فتحت فمي واكتسبت من الأعماق، صرخت إليك يا رب، يا رب استمع صوتي لتكون أذناك مصغيتين إلى صوت تضرعي. إن كنت للأسام راصدا يا رب، من يثبت لأن من عندك المغفرة؟ من أجل اسمك صبرت لك يا رب. تمسكت نفسي بناموسك، انتظرت نفسي الرب من محرس الصبح إلى الليل. من محرس الصبح فلينتظر إسرائيل الرب، لأن الرحمن من عند الرب. عظيم هو خلاصه وهو يفتدي إسرائيل من كل أساميه. ارتفع قلبي ولم تستعن عيناي، ولم أسلك في العظائم ولا العجائب التي هي أعلى مني. أما إن كنت لم أتضع لكن رفعت صوتي مثل الفطيم من اللبن على أمه، كذلك تكون على نفسي. فليتكل إسرائيل على الرب من الآن وإلى الأبد. هللويا. أذكر يا رب داود وكل مزلتي، كيف أقسم للرب ونظرا لإله يعقوب. إني لا أدخل إلى مسكن بيتي ولا أصعد على سرير فراشي، ولا أعطي نوما لعيني، ولا نعاسا لأكفاني، ولا راحة لصدغي إلى أن أجد موضعا للرب.
ومسكنا لإله يعقوب، ها قد سمعنا به في أفراته ووجدناه في موضع الغابة لندخل إلى مساكنه ونسجد في الموضع الذي فيه استقرت قدماه. قم يا رب إلى راحتك أنت وتبوت قدسك، كهنتك يلبسون البر وأبرارك يبتهجون من أجل داود عبدك. لا ترد وجهك عن مسيحك، حلف الرب لداود حقا ولم يخلف، لأجعلن من ثمرة بطنك على كرسيك. إن حفظ بنوك عهدي وشهاداتي التي أعلمهم إياها، فبنوك أيضا يجلسون إلى الأبد على كرسيك، لأن الرب اختار صهيون ورضيها مسكنا له. هذا هو موضع راحتي إلى الأبد، ها هنا أسكن لأني أردته. لطعامها أبارك تبريكا، لمساكنها أشبع خبزا، لكهنتها ألبس الخلاص وأبرارها يبتهجون ابتهاجا. هناك أقيم قرنا لداود، هيأت سراجا لمسيحي، لأعدائي ألبس الخزي وعليه تزدهر قداستي. هللويا. هو ذا ما أحسن وما أحلى أن يسكنا الإخوة معا. قد طيب الكائن على الرأس الذي ينزل على اللحية، لحية هارون النازلة على جيب قميصه، ومثل ندى حرمون المنحدر على جبال سيون. لأن هناك أمر الرب بالبركة والحياة إلى الآباد. هللويا. ها بارك الرب يا عبيد الرب القائمين في بيت الرب في ديار إلهنا. في الليالي ارفعوا أيديكم إلى القدس وباركوا الرب. يبارككم الرب من صهيون الذي خلق السماء والأرض، على أنهار بابل هناك جلسنا فبكينا عندما تذكرنا صهيون. على الصفصاف في وسطها علقنا كيسراتنا، لأنه هناك سألنا الذين سبونا أكوال التسبيح، والذين استقونا إلى هناك قالوا
سبحوا لنا تسبيحتان من تسبيح صهيونا كيف نسبح تسبحة الرب في أرض غريبة. إن نسيتك يا أورشليم تنسى يميني ويلتصق لساني بحنك إن لم أذكرك إن لم أفضل أورشليم على أعظم فرحي. أذكر يا رب بني أدوم في يوم أورشليم القائلين انقضوا انقضوا حتى الأساس منها يا بنت بابل الشقية. طوبى لمن يكافئك مكافأتك التي جزيتنا، طوبى لمن يمسك أطفالك ويضرب بهم الصخرة. هللويا. أعترف لك يا رب من كل قلبي لأنك استمعت كل كلمات فمي. أمام الملائكة أرتل لك وأسجد قدام هيكلك المقدس وأعترف لإسمك على رحمتك وحقك، لأنك قد عظمت اسمك القدوس على الكل. اليوم الذي أدعوك فيه أجبني بسرعة تزود نفسي كثيرا بقوة. فليعترف لك يا رب كل ملوك الأرض لأنهم سمعوا سائر كلمات فمك وليسبحوا في ترك الرب، لأن مجد الرب عظيم، لأن الرب عال ويعاين المتواضعين. أما المتكبرون فيعرفهم من بعد. إن سلكت في وسط الشدة فإنك تحييني، على رجز الأعداء مددت يدك وخلصتني يمينك. الرب يجازي عني يا رب، رحمتك دائمة إلى الأبد، أعمال يديك يا رب لا تتركها. هللويا. يا رب إليك صرخت فاستمع لي، أنصت إلى صوت تضرعي. إذ ما صرخت إليك لتستقم صلاتي كبخور قدامك، وليكن رفع يدي كذبيحة مسائية. ضع يا رب حافظا لفمي وبابا حصينا لشفتي، ولا تمل قلبي إلى كلام الشر فيمارس الخطايا مع أناس فاعلي الاسم، ولا أشترك في ولائمهم. فليؤدبني الصديق برحمة ويوبخني. أما زيت الخاطي فلا يدهن رأسي،
لأن صلاتي أيضا ضد رغباتهم الشريرة. ذهلا أقوياهم عند الصخرة يسمعون كلمات اللينة مثل شحم الأرض. إن شقوا على الأرض تبددت عظامهم عند الجحيم. لأن عيوننا إليك يا رب، يا رب عليك توكلت، فلا تقتلوا نفسي، احفظني من الفخ الذي نصبوه لي. ومن شكوك فاعلي الاسم يسقط الخطاة في شباكهم، وأكون أنا وحدي حتى يجوز الاسم. هللويا. بصوتي إلى الرب صرخت، بصوتي إلى الرب تضرعت، أسكب أمامه توسلي، أبس لديه ضيقي عند فناء روحي مني. وأنت علمت سبلي في الطريق الذي أسلك، أخفوني فخا تأملت عن اليمين وأبصرت، فلم يكن من يعرفني، ضاع المهرب مني، وليس من يسأل عن نفسي. صرخت إليك يا رب وقلت أنت هو رجائي وحظي في أرض الأحياء. أنصت إلى طلبتي فإني قد تزللت جدا، نجني من الذين يضطهدونني، لأنهم قد اعتزوا أكثر مني. أخرج من الحبس نفسي لكي أشكر اسمك يا رب. إياي ينتظر الصديقون حتى تجازيني. هللويا. سبحي يا نفس الرب، أسبح الرب في حياتي، وأردد لإلهي ما دمت حيا. لا تتكلوا على الرؤساء ولا على بني البشر الذين ليس عندهم خلاص، تخرج روحهم فيعودون إلى ترابهم. في ذلك اليوم تهلكوا كافة أفكارهم. طوبى لمن إله يعقوب معينه، واتكاله على الرب إلهه الذي صنع السماء والأرض والبحر وكل ما فيها، الحافظ العدل إلى الظهر، الصانع الحكم للمظلومين، المعطي الطعام للجياع، الرب يحل المأسورين، الرب يقيم الساكتين، الرب يحكم العميان، الرب يحب الصديقين،
الرب يحفظ الغرباء ويعدد اليتيم والأرملة ويبيد طرق الخطى. يملك الرب إلى الدهر وإلى هكيا صهيون من جيل إلى جيل. هللويا. سبحوا الرب فإن المزمور جيد، لإلهنا يلذ التسبيح. الرب يبني أورشليم، الرب يجمع متفرق إسرائيل، الرب يشفي منكسري القلوب ويجبر جميع كسرهم. المحصي كسرة الكواكب ولكافتها يعطي أسماء. عظيم هو الرب وعظيمة هي قوته، ولا إحصاء لفهمه. الرب يرفع الودعاء ويذل الخطاة إلى الأرض. ابتدئوا للرب بالاعتراف، رتلوا لإلهنا بالكسارة. الذي يجلل السماء بالغمام، الذي يهيئ للأرض المطار، الذي ينبت العشب على الجبال والخضرة لخدمة البشر، ويعطي البهائم طعامها ولفراخ الغربان التي تدعوه. لا يؤثر قوة الخيل ولا يصر بساقي الرجل، بل يصر الرب بخائفيه وبالرجين رحمته. هللويا. سبح الرب يا أورشليم، سبحي إلهك يا صهيون، لأنه قد قوي مغاليك أبوابك وبارك بنيك فيك، الذي جعل تقومك في سلام ويشبعك من شحم الحنطة، الذي يرسل كلمته إلى الأرض فيسرع قوله عاجلا جدا. المعطي الثلج كالصوف، المزري الضباب كالرمادي، ويلقي الجليد مثل الفتات قدام وجهه برده. من يقوم يرسل كلمته فتذيبه، أهب ريحه فتسيل المياه. المخبر كلمته ليعقوب وفرائده وأحكامه لإسرائيل. لم يصنع هكذا بكل الأمم، وأحكامه لم يوضحها له. هللويا. يستجيب لك الرب في يوم شدتك، ينصرك اسمه إله يعقوب.
يرسل لك عونا من قدسه ومن صهيونا يعضداه يسخر جميع ذبائحك ويستسمن محرقاتك. يعطيك الرب حسب قلبك ويتمم كل مشورتك. نعترف لك يا رب بخلاصك وباسم الرب إلهنا ننمو. يكمل الرب كل سؤالك. الآن علمت أن الرب قد خلص مسيحه واستجاب له من سماء قدسه بجبروت خلاص يمينه. هؤلاء بمركبات وهؤلاء بخيل ونحن باسم الرب إلهنا ننمو. هم عصروا وسقطوا ونحن قمنا وانتصبنا. يا رب خلص ملكك واستجب لنا يوم ندعوك. الرب يرعاني فلا يعوزني شيء. في مراع خضرا يسكنني. إلى ماء الراحة يوردني. يرد نفسي يهدني إلى سبل البر. من أجل اسمه إن سلكت في وسط ظلال الموت فلا أخاف شرا لأنك أنت معي. عصاك وعكازكما يعزيانني. هيات قدامي مائدة تجاه مضايقي. مسحت بالزيت رأسي وكاساك روتني بقوة. ورحمتك تدركني جميع أيام حياتي. ومسكني في بيت الرب إلى مدى الأيام. للرب الأرض وملؤها المسكونة وجميع الساكنين فيها. هو على البحار أسس وعلى الأنهار هيا. من يصعد إلى جبل الرب أو من يقوم في موضع قدسه. الطاهر اليدين النقي القلب الذي لم يحمل نفسه إلى الباطل ولم يحلف بالغش. هذا ينال بركة من الرب ورحمة من الله مخلصه. هذا هو جيل الذين يطلبون الرب ويبتغون وجه إله يعقوب.
ارفعوا أيها الرؤساء أبوابكم، وارتفعي أيتها الأبواب الدهرية، فيدخل ملك المجد. من هو هذا ملك المجد؟ الرب العزيز القدير، الرب القوي في الحروب. ارفعوا أيها الرؤساء أبوابكم، وارتفعي أيتها الأبواب الداهرية، فيدخل مالك المجد. من هو هذا ملك المجد؟ رب القوات، هذا هو مالك المال. احكم لي يا رب، فإني بدعتي سلكت، وعلى الرب توكلت، فلا أضعف. اختبرني يا رب وجربني، نقي قلبي وكليتي، لأن رحمتك أمام عيني، وقد ارتضيت بحقك. لم أجلس مع محفل باطل ومع مخالف ناموسا، لم أدخل. أبغضت مجمع الأشرار، ومع المنافقين لم أجلس. اغسل يدي بالنقاوة، وأطوف بمذبحك يا رب، لأسمع صوت تسبيحك، وأنطق بجميع عجائبك. يا رب إني أحببت جمال بيتك، وموضعي مسكن مجدك، فلا تهلك مع المنافقين نفسي، ولا مع رجال الدماء حياتي، الذين في أيديهما الإثم، ويمينهم امتلأت رشوة. أما أنا فبدعتي سلكت، انقذني وارحمني، لأن رجلي وقفات في الاستقامة، في الجماعات أباركك يا رب. قدموا للرب يا أبناء الله، قدموا للرب أبناء الكباش، قدموا للرب مجدا وكرامة، قدموا للرب مجدا لإسمه، واسجدوا للرب في دار قدسه. صوت الرب على المياه، إله المجد أرعان. الرب على المياه الكثيرة، صوت الرب بقوة، صوت الرب بجلال عظيم. صوت الرب يحطم الأرض، الرب يكسر أرض لبنان، ويسحقها مثل عجل لبنان وسربون، مثل ابن وحيد القرن.
صوت الرب يقطع لهيب النار، صوت الرب يزلزل الكفر، الرب يزلزل برية قادش، صوت الرب يولد الأيائل ويكشف الغابات، وفي هيكل المقدس كل واحد ينطق بالماء. الرب يسكن في الطوفان، الرب يجلس ملكا إلى الأبان، الرب يعطي شعبه قوة، الرب يبارك شعبه بالسلام. هللويا. أعظمك يا رب لأنك احتضنتني ولم تشمت بي أعدائي. أيها الرب إلهي صرخت إليك فشفيتني. يا رب أصعدت من الجحيم نفسي وخلصتني من الهابطين في الجبة. رتلوا للرب يا جميع قدسي، واعترفوا لذكري قدسي، لأن سخطا في غضبه وحياة في رضاه. في العشاء يحل البكاء وفي الصباح السرور، أنا كنت في نعيمي لا أتزعزع إلى الدهر. يا رب بمسرتك أعطيت جمالي قوة، صرفت وجهك عني فصرت قلقا. إليك يا رب أصرخ وإلى إلهي أتضرع، أن يتو منفعة من دمي إذا هبطت إلى الجحيم. هل يعترف لك التراب أو يخبر بحقك؟ سمع الرب فرحمني، الرب صار لي عونان، حولت نوحي إلى فرح لي، مزقت مسحي ومنطقتني سرورا، لكي ترتل لك نفسي ولا يحزن قلبي. أيها الرب إلهي إلى الأبد أعترف لك. هللويا. أبارك الرب في كل حين وفي كل وقت، تسبحته في فمي، بالرب تفتخر نفسي، يسمع المدعاء ويفرحون. عظم الرب معي ولنرفعنا اسمه معا. طلبت إلى الرب فاستجاب لي، ومن جميع مخاوفي نجاني. تقدموا إليه
واستنيروا ووجوهكم لا تغزى. هذا المسكين صرخ فاستمعاه الرام، ومن جميع ضيقاته خلصه. يعسكر ملاك الرب حول كل خائفيه وينجيهم. ذوقوا وانظروا ما أطيب الرام. طوبى للإنسان المتكل عليه. اتقوا الرب يا جميع قدسيه، فإن الذين يتقونه لا يعوزهم شيء. الأغنياء افتقروا وجاعوا، أما الذين يبتغون الرب فلا يعوزهم أي خير. هلما أيها البنون استمعوا لي، فأعلمكم مخافة الرام. من هو الإنسان الذي يهوى الحياة ويحب أن يرى أياما صالحة؟ صن لسانك عن الشر وشفتيك عن النطق بالغش. حد عن الشر واصنع الخير. اطلب السلام واتبعها، فإن عيني الرب على الصدقين وأذنيه مصغيتان إلى طلبتهم. وجه الرب ضد صانع الشر ليمحو من الأرض ذكرهم. الصديقون صرخوا والرب استجاب لهم، ومن جميع شدائدهم نجاهم. قريب هو الرب من منصحكي القلب، ويخلص المتواضعين بالروح. كثيرة هي أحزان الصديقين، ومن جميعها ينجيهم الرام. يحفظ الرب جميع عظامهم، وواحدة منها لا تنكسر. يموت الخطى بشرهم، ومبغض الصديق يندمون. الرب ينقذ نفوس عبيده، ولا يندم جميع المتكلين عليه. يتعطف على المسكين في يوم الشر ينجيه الرب. الرب يحفظه ويحييه، ويجعله في الأرض مغبوطا، ولا يسلمه لأيدي أعدائه. الرب يعينه على سريري وجعه، إنك رتبت مضجعه كله في مرضه. أنا قلت يا رب ارحمني، اشف نفسي لأني قد أخطأت إليك يا رب. أعدائي تقولوا علي شرا، متى يموت ويباد اسمه؟ الذي دخل ليراني
كان يتكلم بالرياء وقلبه يضمر له شرا، ثم كان يخرج خارجا ويتكلم علي، تهامس علي جميع أعدائي وتشاوروا علي بالسوء وكلاما مخالفا للناموس رتبوه علي. قالوا: ألا يعود الراكضا أن يقوم حتى إنسان سلامتي الذي وثقت به الذي أكل خبزي رفع علي عقبه؟ وأنت يا رب ارحمني وأقمني فأجازيهم. بهذا علمت إنك هويتني، لأن عدوي لن يسر بي. أما